سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا من الدار ونمشيو نجيبوا دويره في النص واكسيون كما كتشوفوا هنايا، هميزات غزيولين رائعين، ديكورات كيحمقوا. شفتوا هاد بحال البلاطو، هكا كديروا فيهم لي بانكيك، كديروا فيهم الكيك، كتديروا فيهم اللي بغيتو، اولا كتحطوهم ديكورات، تحطوا عليهم شميعات، كيجيو غزالين بزاف. هنا كما كتشوفوا الشكيلات ديالهم لقيت بقاو غير جوج، هاد الذهبي وهداك الكري، يعني بقاو غير هاد الجوج هادو، وخديت هاد الكري هذا. فكما شفتوا ديكورات غزيولين رائعين، بلاطوات كما شفتوا ديال الديكورات، اولا كتقدموا فيهم الحلوى، كتقدموا فيهم اتاي. شفتوا البلاطوات كي دايرين غزيولين بزاف، وهادو حتى هما ديكورات هكا. فاحنا دائما بحال هاد البلاطو اللي كيكونوا فيهم لي زيتاج كنديروا فيهم الكاطو، كنقدموا فيهم الكاطو في الكودي مع الضياف، كيجيو غزالين. اولا ديرهم حتى ديكورات هكا بالنسبه للناس اللي عندهم ليسباس في الدار، كيديروا بهم ديكورات غزالين. صراحه انا كيعجبوني بزاف الحوايج ديال اكسيون، كيكونوا مديكورين وكيكونوا كلاس، كيكونوا غزيولين بزاف. ديكورات ديالهم شفتيهم كيفاش كيجيو، يعني كنديروا فيهم هكا ديكورات كيجيو غزالين. فخليكم معايا، غادي ندور ان شاء الله وغادي تشوفوا كل شيء. انا عجبوني هادو غزيولين، كديروا فيهم لي بيجو ملي كتحطوهم في بيت النعاس ديالكم. هنا هاد البلاطويات هادو كما شفتوا حتى هما الثمن ديالهم جد مناسب. انا صراحه عندي هادو، عندي منهم بلاطويات، ما بقيتش كناخذ من هاد الشكل هذا، لان كيطيروا لهم هذوك اللعيبات اللي دايرينهم في الجناب دغيا كيطيروا، خاص كل مره تلصقوهم. صراحه ما بقيتش كناخذ منهم. هاد لي فاز حتى هما رائعين غزالين، شوفوا كيفاش دايرين وثمنهم مناسب. في الالوان كاين في البيض وكاين في الكحل، الثمن ديالهم هو 6.79 €. صراحه جابوا هاد الاسبوع هذا جابوا واحد لاغيفاج زوينه، ديكورات غزالين وزوينين بالنسبه للناس اللي بغاو يديكوريو ديورهم. صراحه انا كيعجبوني بزاف الديكورات ديال اكسيون. وقت ما مشيت كناخذ ديكورات هكا زوينين غزالين، الشكل ديالهم وكيكونوا راقيين، بحال هاد لي فاز هادو اللي في البيض والكحل غزالين بزاف، يعني كيجيو فواحد الديكور غزال. فكما شفتوا هو هذا لوغيون ديال الورد، صراحه عجبوني بزاف هاد الفاز هذا اللي على هاد الشكل هذا. فكما كتشوفوا هذه هي الدويره، خليكم معايا حتى نكملوا ان شاء الله. غادي نكمل من اكسيون وغادي نمشي للنوز باش تشوفوا حتى الحويجات ديال النوز حتى هما غزالين، كيجيبوا حتى هما بعض المرات حويجات زوينين بزاف والثمن ديالهم مناسب. هاد لي بورط ديال لي بوجي حتى هما الشكل ديالهم راقي وغزالين ثقال، يعني مديكورين وزوينين بزاف. وهذا اللي كاين عند اكسيون، لقيت هاد لاغيفاج هادي حتى هادو زوينين، هاد الشكيلات ديالهم شوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير، فيهم حتى هما المرايه في الداخل، كتحديو فيهم شميعه ملي كتشعلوها، وهذوك الحجر اللي كاينين في الجناب كيشعلوا مع كيضرب فيهم داك الضو، كيعطيو واحد الديكور حتى هو غزال بالليل. هنا كما شفتوا هاد لي بورط ديال لي بوجي هكا، هنا فيها ربعه ديال الشميعات كيتحطوا. لقيت حتى هاد الشكل هذا ديال هاد لي بلاطو اللي جابوهم حتى هما غزالين في الشكل ديالهم. فكما شفتوا الشكل ديالهم كيفاش داير، صراحه كما قلت لكم انا كيعجبوني بزاف الديكورات ديال اكسيون، زوينين بزاف. الثمن ديالهم 4.99 €، ارخص ماشي غاليين. وهادو هما هذا ديال الغيفاج اللي جات هاد السيمانه هادي، ديكورات زوينين. كنتمنى يعجبكم لا فيديو. هنا كما شفتوا هاد المرايات هادو حتى هما زوينين، الشكل ديالهم دائري هكا، فيهم غير هاد اللون هذا، زوينين بزاف. حتى هما كديروهم هكا في الصالون اولا في الدخله ديال الباب ولا في الكولوار، كيجيو كيعطيو واحد المنظر غزال. وحتى هادو صراحه هادو يعني جاو شحال هذا تقريبا شي شهر باش خرجت هاد الماركه هذه، هاد المرايات اللي على هاد الشكل هذا.
وهاد البلاطويات اللي لتحت حتى هما اللي ديجا صورتهم لكم عندي في الدار، خديت منهم جوج. الشكل ديالهم هكا كيجي حتى هو الشكل ديالهم راقي وغزالين. هادو تقريبا كيديروا 10 اورو وقيله الوحده، المهم 9 اورو شي حاجه. وكما شفتوا هاد البلاطويات هكا غزالين 14.95، يعني ثمنهم مناسب وكبارين صراحه. ديكورات زويونين هاد المرايات حتى هما اللي على هاد الشكل هذا، فيهم الالوان، فيهم الكحل وفيهم الابيض. حتى هما كديروهم سواء في بيت النعاس ولا في الكولوار. وكما شفتوا هاد البلاطويات هما عندهم هكا رجيلات كيتحطوا، كيجيو زوينين في الديكور ديالهم. كتحطوهم في الكوان في الصالون ولا يعني كيعطيو ديكور ديالهم غزال بزاف. وهذا اللي كاين حتى هاد المرايات هادو سامبل اللي عندهم غير كادر هكا في الجناب بيضين، والثمن جد مناسب وغزالين بزاف صراحه، زوينين. كاين حتى هاد الشكل هذا كما شفتوا، ديكوراتهم زوينين. وحتى في هاد يعني هاد الساعات هادو اللي كتحطوا في بيت النعاس او لا، هما ديكورهم زوين. هنا كانوا حاطين هاد الصبيبطات هادو او لي بابوش، الثمن ديالهم حتى هو رخيص، ما عقلتش واش كان 3 اورو ولا 4 اورو الوحده. قلبت على النمره ديالي ما لقيتهاش ما لقيتش قدي وما خديتش منهم. حتى هما الشكل ديالهم زوين بزاف وسخونين، مقطنين من الداخل وسخونين في هاد البرد هذا، يصلحوا لهاد البرد. فلقيت غير 39 40. الشكل ديالهم زوين وسخونين، شي كيما شفتوا مقطنين من الداخل وفيهم لوينات زوينين. وحاطين حتى بيجامات ديال البرد على هذا الشكل هذا، بيجامات زويونين بالفوق ديالهم. وهادو بينوارات، يعني حاطين حويجات زوينين حتى بالنسبه للدراري الصغار، حاطين لهم بيجامات زوينين ديال الدراري يعني 3 سنين 4 سنين حتى ل 7 سنين حتى ل 8 سنين، حاطين بيجامات غزالين ديال البرد. وحاطين هاد المونطويات هادو طوال دايرين 7.95€. حتى البيجامات دايرين 7.96€، 7.75€ البيجامات. هاد البلاطويات عاود كما شفتوا راه ديجا درتهم معكم في الفيديو اللي قبل، عاود لقيتهم مازالين حاطين منهم زوينين تاهما في الشكل ديالهم وفي المنظر ديالهم زوين. هاد البلاطويات الدايرين. وحتى هادو صراحه بلاطويات غزالين في اكسيون، انا تعجبني الديكور بزاف ديال اكسيون، فيه ديكورات زوينين. هاد البلاطويات حتى هما شفتوهم كيفاش دايرين 7.95€، يعني ثمنهم مناسب. وحتى هاد البلاطويات هادو دايرين 2.99€ للصغار، وكاينين اللي كبر منهم وكاينين اللي كبار. ودابا غادي نمشيو للنص باش نضربوا دويره. كما شفتوا صبيبطات، هو فيه صبيبطات زوينين، الثمن ديالهم 3.49€. و99 عفوا 3.99€. كما شفتوا الشكل ديالهم زوين، حتى هما فيهم غير 40 و41 غزالين. 3 اورو 4 اورو الصبابط رخص بزاف. نضربوا دوره نتوما معايا، خليكم معايا نفوجوا شويه، نخرجوا من الروتين ديال الدار وديال الطياب وهذا، ونخرجوا نضربوا دويره شويه على برا. كما شفتوا هما حاطين صبيبطات زويونين بالنسبه للبنات اللي كيلبسوا الطالون هكا، فيهم صبيبطات غزالين زويونين ورخاص، الثمن ديالهم رخيص بزاف. وهنا حاطين هاد الموينطات هادو في اللوان دايرين 4.99€، يعني رخاص حتى هما لاقصى درجه، وكبار وزوينين سخونين مقطنين بالنسبه للناس هكا كيحطوهم في الصالونات ملي كيبغيو يتكاو لهذا في هذا البرد. كنحطوهم دائما في الصالون. هنا مخدات كما شفتوا، يعني ثمن جد مناسب وثمن غزال. حتى النص كيحط بعض المرات حويجات زوينين. هاد ليمول هادو ديال الكاطو بالنسبه للوليدات اللي كيبغيو يعني بزاف ديال البنات كيبغيو يدخلوا مع مواتهم الكوزينه باش يتعلموا يطيبوا، زوينين ورخاص. كما شفتوا الموينطات فيه بزاف ديال الاشكال ديال المانط في النص، زوينين وسخونين كما شفتوا ديال هاد البرد هذا، وماشي غاليين، ثمنهم جد مناسب صراحه. حنا العيالات دائما كنخرجوا ضروري خاصنا نشريو، دائما عندنا كل شيء وخاصنا كل شيء،
يعني ما يمكنش نمشيو لشي بلاصه لشي بلاصه فيها الماعن ولا فيها الحوايج وما نشريو والو. فهذه بليه فينا حنا العيالات ضروري نمشيو لشي بلاصه، ضروري نشريو شي حاجه واخا كاينه عندنا واحد بحالها في لون اخر كنعاودو ناخذوها. هنايا كما كتشوفوا هادو فاش كنديروا السكر وهذا الطويسات حتى هما زوينين الشكل ديالهم، لي مول ديال الكاطو ديال الوفوق. ثمنهم جد مناسب، رخاص ماشي غاليين. هنا كما شفتوا هاد الزلايف هادو دايرين 49 وقيله الوحده، 49 سنتيم، رخاص بزاف. خديت انا هادو ديال الخاميات باش كنشدوا الخاميات، حاطينهم في الشكال وفي الالوان كما شفتوا، والثمن ديالهم وقيله 60 سنتيم الوحده. خديت منهم جوج كنشدوا بهم هكا الخاميات ديال الصالون، غزالين زويونين. كما شفتوا الشكل ديالهم كيفاش داير. هادو ديال الخاميات الصغار وكاينين ديال الخاميات الكبار، حاطينهم في الشكل 60 سنتيم الوحده كما شفتوا. كاين هاد لي فاز هادو صراحه حتى النص كيكونوا فيه حويجات زوينين، بعض المرات كيحطوا فيهم حويجات زوينين. الثمن ديالهم 3.50 اورو. فكما شفتوا الشكل ديالهم يجي غزال. شفتوا اللوينات وهذا اللوينات باردين، فحتى النص فيه حويجات زوينين ورخاص. 2 اورو 3 اورو، زوينين بزاف. وخرجتكم معايا باش نفوجوا شويه ونغيروا من الروتين اليومي. فكما شفتوا هاد الطويسات هادو الشكل ديالهم بصراحه شكلهم زوين، الطبيصلات ديالهم وهادو الطبيصلات زوينين. وهذا هو النوز. وانا البنات نخليكم مع لا فيديو كما كتشوفوا، يعني ديكورات زوينين وغزالين. فتعاودت ليا اللقطه هنا كما شفتوا 2.99 اورو البلاطويات زوينين بزاف ومديكوريين. فدائما اكسيون فيه الجديد. مره الانسان يعني بالنسبه للناس البنات اللي عندهم النوز في المدينه فين ساكنين، فمره كنضرب دوره هكا وكنشوف الجديد، لان دائما كيكون عندهم الجديد. كيكونوا هكا 3 ديال البلاطويات كما شفتوا، الكبير والمويان والصغير، كيكونوا عاطين ديكور زوين، شكلهم غزال بزاف. فكما شفتوا انا صراحه البلاطويات ديال هذا يعني تقريبا الشكل ديالهم بحال البلاطويات ديال المغرب في الفورما ديالهم، غير هما كيديروا لهم دائما ديك الجاجه في الداخل او في القاع ديالهم، كيديروا لهم ديك الجاجه. هما الشكل ديالهم بحال الشكل ديال البلاطويات ديال المغرب، شكلهم زوين وصحاح، زوينين يعني ما كيتهرسوش دغيا، كيبقاو لمده طويله. فدائما الانسان المهم تحتفظوا بهم في البلاصه اللي ما غاديش يتهرسوا وخلاص. فهنا شفتي عجبوني حتى هادو بزاف، هاد الدايرين هادو وتقال يعني صحاح وزوينين في الشكل ديالهم وفي الديكور ديالهم. وهذه هي الجوله ديال اليوم، خرجتكم نفوجوا شي شويه. فكاين هادو في هذا الشكل هذا اللي وريتكم دائري، فيهم حتى هاد الطوال هادو صراحه بلاطويات زوينين نحطوهم في هذه السيمانه هذه. حطوا فيهم انا عندي خديت هادو صغار، انا ديجا خديت منهم كبار على هادو. كنحط فيهم هكا ملي كيجيو عندي الضياف كندير لا سالاد وكنحط فيهم الدجاج المحمر، كنحط فيهم لاصوص في بوحدهم، كنحطها في الطبيصلات هكا وكنحطها في جناب. يعني بالنسبه للطبق ديال التقديم كيجيو زوينين بزاف. وكما شفتوا هادو هو الديكورات حتى هما جداد، عاد حطوهم زوينين في الشكل ديالهم في الديكور ديالهم. بالنسبه اللي بغيتو ديكوروا بهم اولا كتزينوا بهم الطاوله ديال الماكله، كتحطوا فيهم اللي بغيتو، الكاطو ديالكم اي حاجه درتوها الكيك كتقطعوه كتحطوه، كيعطيو منظر زوين للطبله. وهادو هما الشميعات اللي ديجا وريتكم انا خديت الصغار وبقاو دابا غير الكبار. هذا هو الشكل ديالهم حتى هما كبارين زوينين في الشكل ديالهم، غزالين، كيعطيو يعني عاطين واحد اللون زوين. كيديروا شي 6 اورو وشي حاجه تقريبا 7 اورو الواحد. هاد 6 اورو 95 لهاد الكبار الوحده.
فهما كبار بزاف، يعني حتى هما كيتحطوا كديكور زوينين. الشميعات عندهم غزالين. شتو هادو رخاص، يعني 1 €49 الوحده، زوينين بزاف. شكرا لكم على المتابعه، والى فيديو مقبل ان شاء الله.